لما جيت اكتب عن امي، لما جيت اكتب عن امي قلت عنها شايله همي، قلت دي بتجري في دمي، قلت ياما حاجات كتير مش جديده. لما جيت اكتب عن امي عجزه قدامي القصيده، شايله سري كان زمان بيني وبينها حبل سري، اتقطع يوم الولاده وتوصل حبل الوداد. حبي ما تحولش عاده من كلام رب العباد، حبها اصلا عباده. في التعب كانت بتسال، جه مؤنث جه مذكر، جه بيضحك جه مكشر، جه على الدنيا بسلامه. وقتها ما كنتش بفكر، كنت ببكي وكانت بتحضن بابتسامه. وقتها ما كنتش بفكر، ده الضنا جه متضنا. لما جيت اكتب عن امي لقيتني بكتب عننا، لما جيت اكتب عن امي عجزه قدامي الحروف. قام الالف زعق وقف قال لي ما تفهم يا ولا، ده انا مشترك في اسم من لا شريك له. واول اسم الالف واول ام الالف، ودي مش صدف، ربك بيخلق من العدم، ربك بيخلق من العدم خلق الألم. وهنا على وهن شلتني لحد ما بلغت الحلم، ويا ما بتدلع عليها ويا ما بتمنى عليها، يا ما حاططني بجناحها ويا ما دمعت في عينيها. ومن ايديا تاتا تاتا ورجلي داست على البلاطة، وداس عليها عجل زمنا وكانت بتحضني ببساطة، ولما بتعب كانت تطبطب كانت تجيب لي الشوكولاتة. كبرت فجأة، كبرت فجأة لقيتني بزهق من كلامها عن السجاير، العيال اللي مصاحبهم على الدراسة. خشي ذاكر، اجي اتدلع تقولي ده انت راجل، ده اللي قدك دخلوا دنيا. بص يا ابني خلي بالك، دي السنين زي الكولونيا تحطها بتطير بسرعة، ما تلاقيش لهواها ريحة، ما تلاقيش لهواها ريحة، السنين بكحة وصريحة. أمي ما بتعرفش تجرح بس ياما بتتجريحة، لما جت وقفت قصادي قالت لي أنت امتدادي، أنت نور عيني اللي شبهي أنت دونا عن ولادي. وقتها انا كنت غاوي الغناوي، كنت اسبق قاعدة وانزل اترمي في حضن القهاوي. هي دي يا احلى عيشة، هاتلي نار على فحم شيشة، هاتلي طاولة. امي دي فكراني طيشة، لا ده انا راجل بشنبي بصوا دقني، واما جاني الحزن دقني والزمن خد مني خانة. الدوا اللي عند امي مش لاقي في الاجزخانه، كل ليله كنت برجع والدعاء صالب لي ظهري، والتعب فارد طريقي، والسنين بتقولي اجري. في الزمن عمال بسابق، في الزمن عمال بسابق، بلتقي بحضن بفارق. زحمه الدنيا خدتني ما افتكرهاش الا لما بس الاقي الاكل حادق. انت فين مش عارف اكل، اقعدي جنبي تعالي اسمعي اخر المهازل. مره واحد حب ينجح قالوا عنه انه فاشل، مره واحد حب واحده بس يسبها لانه عاطل، قالوا عني اني شبهك، قالوا واخد شكل شعرك، ضعف نظرك والسنان البيضة منك. يا ما جرحوني يا أمي، يا ما جرحوني يا أمي، وبدعاكي جت سليمة. هما لما يقولوا عني ابن أمي دي شتيمة، كملي جميلك يا أمي وبعد عمري طويل قوي، وروحي للرحمن قولي له ابني بيحبني قوي. يا ما زعلني وسمحته، يا ما زعقلي وكان يكفيني بس عشان مرحته،
كان بينسى يقول لي شكرا وانا بديه من حياتي. بس انا وانت اللي عالم كنت بدعي له يوماتي. ربنا يهديه يسامحه، كان كتير يصعب عليا لما اشوف عيونه جرحه. مهما يعمل لسه ابني اللي كان في اللفه خايف، مهما ينطق لسه سمع ماما من اصغر شفايف. كملي جميلك يا امي وروحي للرحمن قوليله هو ابني انت دادي، هو نور عيني اللي شبهي. واما جيت اكتب عن امي برضو كل كلامي عادي.